فاعلم أنه لا إله إلا الله. قال عليه الصلاة والسلام: إذا قال العبد لا إله إلا الله والله أكبر صدقه الله. فقال رب العزة: صدق عبدي، لا إله إلا أنا وأنا أكبر. فيقول العبد: لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يقول الله: صدق عبدي، لا إله إلا أنا ولا شريك معي. فيقول العبد: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. يقول الله: صدق عبدي، لا إله إلا أنا ولي الملك ولي الحمد. يقول العبد: لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يقول الله تعالى: صدق عبدي، لا إله إلا أنا ولا حول ولا قوة إلا بي. قال عليه الصلاة والسلام: من قالها في مرضه ثم مات لم تطعمه النار. من قالها في مرضه ثم مات لم تطعمه النار. وفي حديث شداد بن أوس وعبادة بن الصامت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم يوما: ارفعوا أيديكم، فرفعوها، فقال: قولوا لا إله إلا الله، فرفعوا أيديهم وقالوا لا إله إلا الله. فقال صلى الله عليه وسلم: الحمد لله، اللهم بعثتني بهذه الكلمة ووعدتني عليها الجنة، وإنك لا تخلف الميعاد. ثم وضع صلى الله عليه وسلم يديه وقال: ابشروا فقد غفر الله لكم، ابشروا فقد غفر الله لكم.